اهلا وسهلا بحضراتكم. بكلم حضراتكم النهارده عن خطأ مشهور، وهو المفروض ما يحصلش ابدا الحقيقه من الاطباء اطلاقا، اللي هو اثناء التعامل الاولي او التعامل المبكر مع جلطه المخ. كتير بنلاقي الضغط مرتفع، والسكر طبعا لازم يعني او كتير جدا بيرتفع حتى لو المريض مش معروف عنه الضغط والسكر قبل الجلطه. واهل المريض دايما يقولوا الضغط عالي مره واحده فالمريض جات له جلطه، السكر عالي مره واحده فجات له جلطه. ليه؟ لان هو اثناء جلطه المخ بيقيسوا السكر، يلاقوا السكر ارقام عاليه جدا، وممكن يكونوا مش عارفين ان عنده سكر قبل كده، او عارفين بس ما كانوش بيواجهوا الارقام دي. وكذلك يلاقوا الضغط عالي جدا. في خطأ مشهور ان هو يروح واخد حقنه لازكس عشان تنزل الضغط مره واحده. الكلام ده ان كان مقبول في جلطه القلب او مش تخصصنا، لكن هو في جلطه المخ مش مقبول. ما ينفعش ان احنا ننزل الضغط مره واحده. لو احنا شخصنا جلطه، احنا بنقول في حاجه اسمها السكته الدماغيه. النزيف والجلطه اعراضهم واحده، لكن لو احنا شخصنا جلطه احنا مش بننزل الضغط مره واحده. ليه؟ لان هو دي لازم نفهم هي حصلت ليه. هو الضغط مش عالي فالمريض جاله جلطه. اغلب الاحيان بيبقى دي آلية من الجسم بيحمي بيها نفسه. بمعنى في جزء من المخ، من خلايا المخ، أنسجة المخ اتمنع عنها الدم، فبيروح الجسم رافع الضغط عشان يوصل الدم إلى هذه الأنسجة بطريقة أخرى. فأنا المفروض أنزل الضغط علشان ما يحصلش نزيف، عشان ما يحصلش مشاكل، عشان أريح الشرايين بتاعة المخ. بس في نفس الوقت أنا مش لازم أنزله علشان أساعد الجسم في اللي هو عايز يعمله، إن هو يوصل الدم إلى أنسجة المخ المصابة. فلذلك الصح ان ضغط الدم بينزل تدريجيا. ولذلك احنا دايما نسمع حتى المريض يبقى كويس مثلا في المصاب بالجلطه، تكون حالته الصحيه مش وحشه، وبنطلب انه يتحجز في المستشفى. ليه؟ علشان نقدر ننزل الضغط بالمتابعه الطبيه تدريجيا، بحيث ان احنا نحصل على فوائد نزول الضغط بدون الحصول على اضرار هبوط الضغط المفاجئ. ان الضغط يهوي مره واحده ده ممكن يزود الجلطه، يعني يضر المريض اكتر مش يفيده. فدي حاجه مشهوره جدا. السكر لا، احنا بننزله ونخليه تايت كنترول، بنخلي السكر مظبوط تماما اثناء الجلطه. وطبعا ده من الحاجات المهمه عشان يحمينا من حدوث الجلطه. انما الضغط لا، ما بننزلوش مره واحده، احنا عايزينه للحمايه من حدوث الجلطات مظبوط دايما. انما اثناء الجلطه لا، ما بننزلوش مره واحده، بننزله تدريجيا ونتعامل معاه بحرص شديد. أرجو أكون أفدت حضراتكم، وشكرا لكم.